السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين ان شاء الله. اليوم نحضر معكم سلو او السفوف. اخوتي غنحمروا الدقيق ديال السلو او السفوف. حنا كنقولوا سلو، اللي كيقول لي السفوف. هذا ال force هي كتحمر فيه، وغنديروا معاه ياك القمح. ها هو هذا القمح ديال التكيال، هذا ديال سميتو ياك spécial. هذا ماشي داك الاخر، ماشي الفينو، هذا اللي فيه النخاله. زوين هذا، تنعجنو في العجينة. القمح ديال اللي عنده كل واحد شي اللي بغا يدير شي حاجة يديرها. شتي غادي نزيدوه، هي هنا كيتحمر حتى كيتحمر ان شاء الله. التحضيرات ديال السلو ان شاء الله نشاركوها معكم. هاهي دابا هذا سميتو القمح اللي قلت لكم، ها هو دابا غادي يتحمر ان شاء الله. غيبقى يتحمر حتى كيتحمر بحال الاخر. شتي هو كيدير، وتبقى تحركي، تبقى ديري تحركي، تبقى ديري تحركي باش ما يتحركش. خصنا نحمرو الجنجلان ونفصحو اللوز، يعني باش نجهزوه ان شاء الله. هنايا كاين اللوز مطحون، كاين كاوكاو، كاين حبه حلاوة، كاين القرفه، كاين الجنجلان، كاين النافع، الاخر الخضر سميتو حبه حلاوة. كلشي كاين هنا عندي، كلشي هنا تخلط، دينا الطحون ونخلطوه. هنا دابا غنهزوه باش نخلطوه. كنهزوه كنحطوه باش نخلطوه. ها هو هنا كيتحط داكشي كل اللي تطحن في المطحنه، كنحطوه هنا باش نخلطوه. طحنا في المطحنه ديال الزنقة ماشي ديال الدار، ونخلطو ان شاء الله. هنا الكوزه والمسكه الحرة غربلناهم، طحناهم ودقيناهم، طحنا ودرناهم خلطناهم وتيتغربلوا باش ما يجيوش مفرشين. هنا كنضيفو الزبدة على الخليط، وكنزيدو الزيت اللي خصنا، نخلطو كنزيدو كنخلطو كنزيدو حتى كنساليو. شوفوا الطريقة ديال التخلاط ديال السلو السفوف. كل اللي كيقول له السفوف حنا كنقول له سلو، كل واش كيقول له. هنا كنضيفو الزيت سخونة بهاد الطريقة، وكتبقى تخلطي وكتشوفي. دابا الزبدة والزيت، ومن بعد كنديروا العسل وكنشوفوا الخليط كله بالسمنه وكنساويوه، كنبقاو نخلطو. سخون قليله. نديرو دابا خوتي العسل، نديرو العسل باش نخلطو نشوفو الحلاوة واش هي هذيك ولا لا. بسم الله. ولا الحلاوة كيحلي على الكوده. ودابا تيدخل الا خاصو شي حاجة راه كيزيد. هانتوما خوتي شوفوا كيفاش كيتشد لك، كيبقى تلف بحال هكا كتشوفوا. خاصو الزيت تزيدو، خاصو العسل غتزيدو. وبالنسبة للعسل حتى هو كيساعد في كيف تزيدي في الزكو كيرطبو. كيقول لك دابا ديال العسل كيحماض، شحال كيبقى العسل بعض المرات الا كان كثير وما تيخسر ما والو، كديري فيه الزبدة وكديري فيه الزيت راه ما تيخسرش. السكر glacé اللي تيغملو ما كيتقاش باليدين، السكر glacé هو اللي تيحمضو. اما العسل اللي كان مصايب مزيان راه ما تيدير حتى شي حاجة. ديريه بالسنيده احسن ما ديريه بهذا. نعاونك هذا تخلط كيجي. دابا يبقى تيشرب الزيت ديالو، خليوه تيشرب الزيت ديالو عاد. هذا تخلط كيجي. دابا يبقى تيشرب الزيت ديالو، خليوه تيشرب الزيت ديالو عاد. خليه بعد شوية. لا حمد نتبع. خليه يبرد شوية. لا حمد نتبع. الرشيشه طايحين. ها هو السلو ديالنا وجد، درناه في السطل ونبيتو ونشوفو ولا خصو مازال، خصو مازال العسل ولا خصو مازال سميتو، حيت يبات كيقدر ينشف. الا كان غينشف غنزيدوه الزبدة ولا الزيت ولا العسل، ولا كان هو هذاك بلا ما نزيدوه شي حاجة. غادي تزادو شوية الجنجلان مفرشش، شوية اللوز داك البيكور، كاوكاو، كاوكاو واللوز فرشش ان شاء الله. دابا خوتي السلام عليكم، السلو ديالنا هو وجد.